إذا اقترب اللهب يروب للجرت دياته ارتفعوا الفودم حتى كادن قديا حتى كادوا قديا تنتي يخرجوا البوت قديا تنتي الفودم بلالت تجروا الفودة يجور معنا فإذا خمدت يروسين قبنوفت لهبها بللسي رجعوا في أسفلها جلبوا لا سنة ريد وابجودان نرقجن نبيين وفيها رجال ونساء عرات إذي كيسا ديراب دبرتي تقول لا تجري بالدقل نما قبوكنا كيسا بولا وي كيسا أتشك نرقجن النبيين فقلت من هذا نانجد إينو كان بولا كانت تقبت وابجوكي يكنا نانجد إنغا فدجد رسولي قال ملايكا لما نانجدن جرنا برجل لما نانجدن انطلق ديمي نانجدني انطلقنا نديمي حتى أتينا قدمتنا على نار جلاني بشان قدامي يسيل كياء من دم ديغا كم فكات لونا بفت ديغا فكاتا بشان كنا ردمني أبجو سنانجد نبي رجل قائم بشان سنة كيسا رجل غرباتو كتجر قائم أتش كيسا كنتاء وعلى وسط النهر فيه رجل قائم فيه بشان سنة داء كيسو رجل غرباتو كتجر قائم كنتش كيسا رابتو وعلى وسط النار رجل وعلى وسط النار داري بشان الشام رجل غرباتو كتجر بين يديه حجارة وعلى وسط النار جنان على شط النار رواية مسلم تري كيدني زيكنا وعلى وسط النار ججون أي ناحية النار داري بشان سنم رجل غرباتو كتجر أفجوسنا ملائكة بدايقو بين يديه حجارة قلت رسادك تجرى فأقبل الرجل الذي في النهر فإذا أقبل يروى أصغر قال الرجل الذي في النار إني بشان كي سرابة يروى أصغر قال فإذا أراد أن يخرج يروني بوفده رمى الرجل بحجر لا رمى الرجل الذي بالوسط قربان نداري دابة دربتا بحجر نكات دربتا إسا كيسا داك يصلو سنة فيه